لأنه كنت أحس بنفسه يوم كان هو يوقف قدامي. جرب كل أنواع الأسيد والغازات القاتلة. الشيطان بعينه. هاي الخلية انوجدت من شانه هو واللي مثله، اللي هربوا من سوريا لازم ينمسكوا ويتحاكموا. شو صاير معك بسوريا؟ أكيد بتساعدنا يا سامي عنا. هو اللي بستراسبورغ. من قبل سمعت صوته كمان بشتوتغارت. بس بعرفه أكتر من أي حدا تاني، بعرف خطواته، ريحته. Tu dois continuer. Tu me crois, toi? Peut-être je me trompe, peut-être ce n'est pas lui. Je ne sais plus. كنت بفضل لو إنه التقينا بحياة تانية. Je ne peux pas rester ici. Tu ne peux pas arrêter là. Si on s'occupe de lui, tout le cauchemar, ça s'arrête. عم تعرض المجموعة للخطر. إذا عنده أقل شك بيقدر يختفي مرة تانية. في محل. سلام. شفتك من قبل، تعرف؟